اهلا بيكم حبايبي في برايمري 3. هنحل مع بعض امتحان ماث على المنهج كله بحيث اللي ناسي حاجه يفتكرها معايا. question number 1 بيقول لك first choose the correct answer. اختار الاجابه الصح. number 1 بيقول 2/7 plus 3/7 equals space. تعال نشوف هنا عشان نعمل بلس انا شايف ان اللي تحت زي بعض. هنا في الدينومينيتور 7 وهنا 7، يبقى هننزل تحت في الدينومينيتور اللي هو النمبر اللي تحت هننزله 7 زي ما هو. جميل. ونعمل عادي بقى 2 بلس 3 5. دي سهله قوي. هو حد يعمل 7 بلس 7 14؟ لا، الدينومينيتور بننزله زي ما هو ونعمل بلس او ماينس على حسب السؤال وللناس اللي فوق اللي هو بنسميه النوميريتور. ف 2 بلس 3 5 يبقى الانسر 5/7 اللي هو نمبر A. طيب هنا في نمبر 2 بيقول لك 10 hundreds equals 700 plus space hundreds. ببساطة جدا دي 10 equals 7 plus كام؟ 7 plus كام يدينا 10، أكيد 7 plus 3 يبقى الأنسر الصح 3. 700 plus 300 يدينا 10 hundreds. بيقول which greatest؟ مين الكبير هنا؟ 42 divide 6 ولا 42 divided 2؟ تعال نسأل نفسنا، هو 42 divided 6 يدينا كام؟ كام by 6 يدينا 42؟ 7. طيب كام باي 2 يدينا 42؟ او تعال نعمل 42 divided 2. تعال نفتكر الديفايد. لو نعمل ديفايد دايما بنبدا من الليفت، من الشمال، يعني من عند ال 4. 4 divided 2 2 و 2 divided 2 1 يبقى طلعت 21. يبقى which greatest؟ مين الناتج الكبير، اللي طلع لي 7 ولا اللي طلع لي 21؟ اكيد اللي طلع 21 هي كبيره. يبقى الانسر smaller than 7 smaller than 21. Number 4 a month equals space days. المانث month شهر في كام days، في كام يوم؟ اكيد ما فيهوش 7 لان ال 7 دي الويك فيه 7 days. 24 دي لو قال لك الداي في كام اور 24 hours. اما المانث في 30 days يبقى الانسر صح فعلا 30 days. برافو عليك. طيب اللي بعدها بيقول 2/3. بتتكتب ازاي 2/3؟ ممكن واحد يقول 2/3 يعني third اللي هي 1/3 يا مستر بلس 1/3 تانية. ما انت بتقول 2/3 1/3 بلس 1/3 تاني، يبقى 1/3 بلس 1/3 يبقى كده يدينا نزل 3 تحت زي ما هي. 1 بلس 1 2 يبقى 2/3. في واحد ذكي عارفها على طول قال لك 2/3 يبقى 2 فوق و3 تحت، يبقى الانسر نمبر B. طيب بيقول هنا the probability that the sun rises in the west. طبعا هنا west يعني ايه؟ لازم الكلمات دي نبقى عارفينها. west يعني غرب. west يعني غرب. طيب rises يعني ايه يا مستر؟ rises دي يعني تشرق. هي الصن بتشرق من الويست ولا من الايست؟ لو كان قال لي ايست يعني ايه؟ ايست يعني الشرق. هي الsun rises from east من الشرق مش من الغرب. طب ينفع الشمس تشرق من الغرب؟ ده ما ينفعش خالص، مستحيل يحصل. طب كلمة مستحيل يحصل دي نختار ايه؟ يمكن كلمة مستحيل. certain ده يعني اكيد، لو حاجة اكيد هختار certain. possible يعني ممكن، اما مستحيل ان الشمس rises in the west يبقى impossible يعني مستحيل. ده impossible event مستحيل يحصل. نمبر 7 بيقول 8/7 equals 3/7 plus كام by 7. لاحظ هنا ان ال 7 اتكررت، يبقى واضح ان ال 7 نزلها زي ما هي. نزل ال 7 زي ما هي. واضح ان ال 8 راح مقسمها، ما راح واخد ال 8 كده قسمها. نزل ال 7 زي ما هي وراح مقسم ال 8 عملها 3 بلس كام؟ 3 بلس كام يدينا 8؟ اكيد 3 بلس 5. يعني هي كانت شكلها كده، كان 7 باي راح مقسم ال 8 راح عاملها كده، راح عاملها 3 بلس 5. وعشان كده دخل عمل ملتبلاي، فعمل ملتبلاي ال 7 مره مع ال 3 وراح عمل ملتبلاي ال 7 مره مع ال 5. فعشان كده نزل ال 7 وقسم ال 8 عملها 3 بلس سبيس اللي هي 3 بلس 5. نكمل. هنا بيقول نمبر 8 بيقول a square of perimeter 8 cm its side length يبقى هيبقى equal كام؟
انا عايز الاريا. طيب تعال نفتكر حاجه، هو البريمتر بتاع السكوير بي بريمتر مش كان 4 ملتبلاي السايد وليكن هنسميه اس. طيب لو انا عايز لو هو عاطيني بريمتر وعايز اجيب السايد، عايز اجيب الاس، اكيد هنعمل البريمتر divided 4. انا عندي البريمتر هنا كام يا مستر؟ انا عندي البريمتر هنا عطوهوني 8، فلما نعمل البريمتر اللي هو 8 divided 4 يبقى السايد الواحد طلع بكام؟ ب 2 سنتيمتر. يبقى طلع ان السايد الواحد ب 2 سنتيمتر. طب واضح ان هو انا هنا عايز السايد بس. اوكي لو كان عايز الاريا، طيب هو كان عايز السايد لينس هنا في السؤال يبقى انا اخترته. طب تخيل معايا لو طلب منك الاريا بتاع السكوير، يبقى لازم نفتكر القانون. الاريا بتاع السكوير ولا يكن انا رمز لها ب A، الاريا كانت سايد ملتبلاي سايد. يعني انا دلوقتي جبت من السايد ب 2، فساعتها لو كان طلب الاريا كنت هقول 2 باي 2، كانت ساعتها تبقى equals 4 طبعا سنتيمتر سكوير. بس هنا ما طلبش الاريا، بس انا بفكرك بالقانون. طيب بيقول ذا نمبر 9، بيقول ذا even number is مين هم الايفن نمبرز؟ الايفن نمبرز اللي هم بيبداوا من اول 0 2 4 6 8 وهكذا. طب مين هم الاود نمبرز؟ اللي هم ال 1 3 ال 5 ال 7 ال 9. طيب تعال نشوف مين هنا اللي بيبدأ بالايفن نمبرز. الايفن نمبرز نكتبهم هنا برضو، الايفن نمبرز اللي هو الزيرو وعندي التو وعندي الفور وعندي السكس وعندي الايت وهكذا، وانت ماشي وتخلص طبعا ماشي على طول بيزود تو ماشي. طيب مين هم الاود نمبرز؟ الاود نمبرز لو يبدأ من 1 يزود 2 ماشي، يبقى 3 5 7 9 برضه ما تخلص ماشي على طول جدا. فمين بقى هو بيسألنا على الايفن؟ يبقى بنشوف مين اللي اوله 0 او 2 او 4 او 6 او 8. مين هنا؟ اهو هنا 752 هو اللي اوله 2، يبقى هو اللي هيبقى ايفن. بص دايما على اليونتس اللي في الاول بيعرفنا هو ايفن ولا اود. الداي، الداي في كام اور؟ قلنا الكلام ده ورا، قلنا الداي في 24 hours 24. طيب the area of the opposite figure سهل جدا. الاريا يعني بنعد اللي جوه. طب عايز نعد ايه؟ عايز نعد كام ترينجل؟ ادي 1 2 3 4 5 6، في 6 ترينجلز هو ده الاريا، يبقى الاريا بنعد اللي جوه. طيب بيقول 3 meters equal سبيس سنتيمتر. طيب يبقى لازم نفتكر ان المتر ام في كام سنتيمتر؟ لازم نفتكر المعلومه دي. المتر في كام سنتيمتر؟ المتر في 100 سنتيمتر. وخلي بالك من حاجه، من كبير اللي هو من متر لسنتيمتر بنعمل ملتبلاي، يعني لو عايز احول حاجه من متر لسنتيمتر بعمل ملتبلاي 100. طب لو من سنتيمتر لمتر، من صغير لكبير هنعمل ديفايد 100. خلي بالكم دي. فهنا واضح ان هو من كبير من متر عايز يحول لسنتيمتر، يبقى من كبير لصغير يبقى هنعمل ملتبلاي، يبقى هنا هنعمل ملتبلاي 100. طيب لو هنعمل 3 ملتبلاي 100، 3 باي 100 تبقى 300 اللي هو اختيار نمبر بي. بيقول لك the probability of the certain event. certain event قلنا certain يعني حاجه اكيد هتحصل، اي حاجه اكيد هتحصل يبقى البروبابيلتي بتاعتها ب 1. طب امتى يا مستر اختار 0؟ 0 دي لو كان قال لي impossible event. على فكره certain هي لو قال sure نفس المعنى. لو كان قال لي sure event SURE، الشور برضو يعني اكيد هيحصل، يبقى برضو كانت هتبقى ب 1. 0 لو قال لك impossible، half لو كان قال لك possible اللي هو ممكن. second complete. سؤال نمبر 14 بيقول لك 402 divide 2. لما اتفقنا بنعمل divide نبدا دايما من الليفت من الشمال، هنبدا من عند ال 4. 4 divided 2 يعني كام باي 2 يدينا 4؟ اكيد 2. 0 divided 2، 0 divide اي نمبر ب 0. 2 divide نفسها اي نمبر divide نفسه يدينا 1، يبقى الانسر طلع 201. طيب يا مستر ده نمبر 15 ملتبلاي. احنا قلنا في الديفايد يبدا بالشمال، بلس او ماينس او ملتبلاي يبدا من اليمين عادي، يبقى انا هبدا من هنا من اليونتس من عند ال 5. 4 باي 5 20. طب ال 20 يا مستر مين اللي هينزل؟ بننزل دايما اللي في الاول، انت قلت 20 يعني 2 0 يبقى ننزل ال 0.
carry up 2 حط ال 2 فوق ال 3. اوعى تعمل بلس الاول، اعمل ملتبلاي الاول. 4 by 3 12 ومعايا 2 يبقى 14. نزل الاولاني، نزل ال 4 carry up 1. طيب 4 by 2 8 و 1 9 يبقى الانسر في الاخر طلع 940. طيب نمبر 16 بيقول 9 multiply 100. اي نمبر multiply 100 نزل النمبر زي ما هو وهنحط جنبه اللي طبعا 100 عندها 2 0 يبقى نحط جنب 2 0 يبقى 9 multiply 100 يبقى 900. طب لو بعمل multiply 10 هنزل النمبر واحط جنبيه 0. لو بعمل multiply 1000 هنزل النمبر واحط جنبه 3 zeros. نمبر 17 سؤال بيقول 3 over 4 equal 12 over space. مش عارفين مين اللي تحت. ببساطة تعالى نسأل اللي موجودين. أنا شايف اللي موجودين ساكنين فوق. ال 3 تسأل ال 12 تقول لها يا 12. نسأل ال 3 أنت بقت 12 إزاي؟ تقول لك أنا عشان أبقى 12 حصل لي multiply 4. ال 3 عشان تبقى 12 حصل لها multiply 4. ما تنساش زي ما بنعمل فوق نعمل كمان تحت. يبقى نعمل برضو تحت multiply 4. ف 4 by 4 يبقى الأنسر هنا طلع كام؟ 16. ما انساش زي ما بعمل multiply فوق أعمل multiply تحت والناتج بتاع المالتبلاي هو ده الانسر. طيب نمبر 18 بيقول the probability of getting a number then 3 when a die is tossed once. less than. sorry دي هنا في غلطة. the number less than. دي هنا المفروض less than يعني أقل. less than 3. طيب نسأل نفسنا سؤال. إيه هو الداي؟ مين الداي ده؟ داي اللي هو الدايس هي نفس المعنى. الدايس اللي هو الزهر يعني الزهر اللي بنلعبه الطاوله او السلم والتعبان ده. المفروض اسال نفسي هو الدايس النمبرز اللي فيه كلها من كام لكام؟ هتقولي من 1 ل 6 يبقى هو كله فيه 6. يبقى دايما في البروبابيلتي نزل كله اكتب كله تحت. انت بتقول كله كام؟ 6 يبقى نكتب تحت 6. طيب انت عايز النمبرز اللي less than 3. ايه النمبرز اللي less than 3؟ ال 2 وال 1. كام دول؟ كام حاجه دول؟ 2. يبقى الانسر 2 over 6. ممكن واحد يسيبها كده او ممكن واحد فاهم شويه يقول انا شايف يا مستر ان 2 و 6 ممكن نعمل لها سمبليفاي مثلا نعمل ديفايد 2 فوق وتحت نصغر الفراكشن ده شويه. ينفع يصغر على فكره لو عملنا له ديفايد. انا شايف ان فوق وتحت ينفع ديفايد 2 ف 2 ديفايد 2 1 و 6 ديفايد 2 يبقى 3 يبقى الانسر 1 over 3. بس لو سبتها 2 over 6 نحسبها لك صح. يبقى احنا كتبنا النمبرز اللي less than 3 اللي هم 2 و 1 عددهم 2 كتبناها فوق ودايما كل النمبرز بتاع الظهر بنكتبها تحت اللي هم 6. بعد كده بيقول نمبر 19 بيقول 8 by 7 equals 7 by space. طبعا الملتبلاي ممكن نبدل عادي يعني 8 by 7 هي 7 by 8. جربها كده هتلاقيها هي. طيب solve the following problems arrange in ascending order. طيب تعالى نعمل arrange. دلوقتي الراجل كاتب 4 over 9 7 over 9 2 over 9 5 over 9. ascending يعني من smallest to the greatest من الصغير للكبير. فمن الصغير هنا واضح ان كلهم عندهم 9 في الدينومينيتور. هننزل ال 9 زي ما هي. هننزل ال 9 ننزل ال 9 كلهم عندهم تحت 9. هنرتب بقى من الصغير للكبير. من الصغير هنا هتقول اكيد 2 اصغر واحد فيهم وبعد كده ال 4 وبعد كده ال 5 اخر واحد ال 7. يبقى ده arrange ascending. لو عايز descending من الكبير للصغير. نقرا الستوري دي بيقول نهى bought 7 pencils the price of each is 175 PS. يبقى اشترت 7 pencils 7 أقلام رصاص. the price of each يعني كل واحد منهم كل قلم منهم ب 175 PS يعني بالعربي 175 قرش او جنيه 75 قرش. تمام. find the price of pencils. هات لي الثمن بتاع البنسل which نهى bought. طيب عايزين نحسب the price of pencils. هي اشترت كام؟ اشترت 7 pencils يبقى نكتب 7 عشان نحسب ثمن البنسلز كلها. واضح انها اقلام كتير. طالما كتير يبقى نعمل ملتبلاي. ثمن البنسل الواحد 175 يبقى احنا هنعمل ال 7 اللي يعدي الاقلام اللي اشتريتها ملتبلاي ثمن البنسل الواحد 175 ونحسب ملتبلاي عادي. 7 باي 5 اتفقنا ملتبلاي يبدا يمين لليونتس. 7 باي 5 35 يبقى 5 and carry up 3. 7 by 7 49 49 with 3 49 with 3 52 يبقى 2 and carry up 5. 7 by 1 7 7
plus 5 12 يبقى طلع ان تمن السيفن بنسلز 1225 بيسر، او اكنها لو هنتكلم بالعربي 12 جنيه 25 قرش او 12 جنيه وربع. طيب نمبر 22 اخر question معانا calculate the perimeter of the opposite figure. يعني ايه perimeter بتاع اي بوليجون او بتاع اي شكل؟ اسكي البريمتر يعني اعمل بلس للسايدز بتاعته، بلس اعمل بلس للنمبرز بتاعته اللي بره دي، دايما البريمتر بنعمل بلس للي بره. فاحنا هنا اللي بره نبدا مثلا من عند ال4 يبقى نقول 4 بلس 3 بلس 2 بلس اخر حاجه 5 ونطلع الناتج هو ده البريمتر بتاع الفيجر الشكل اللي قدام. 4 بلس 3 7 7 بلس 2 ادي 9 9 بلس 5 يبقى طلع ان البريمتر بتاع الفيجر اللي قدامنا ده طلع 14 سنتيمتر. شكرا ليكم واستنونا في اسئله مراجعات تانية.